السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. الوصفة تاع اليوم هي غراتان باذنجان برقائق البطاطا والجبن. نبداو على بركة الله. حنا عندنا زوج حبات طوماطيش râpées، نصف ملعقة كبيرة طماطم مصبره، حنا عندنا زوج مغارف صغار ملح، نصف ملعقة صغيرة فلفل اسود، ملعقة صغيرة عكري، وعندنا هنايا زوج سنات ثوم râpés ورقة تاع الرند. نحتاج هنايا زيت، وعندنا هنا باذنجان، وهنا عندنا البطاطا. شوفوا انا قطعتها رقيقه تجيني كيما الشيبس.